جامع الكبير مصلين تعفس في الذبان في الجامع، واحد يدق زريقه يمرض بالكوليريا، ناقصه batterie تراكتوره جديدة neuf، ناقصه batterie تراكس جديد neuf، ناقص عجله، ما نعرف شنو الاخرى، ناقصه remorque. يجيبوا remorque قصيرة مترو ويحب يعبي فيها 4 ترانت 5 ترانت، تتلوث الكياس كامل، يبقى الماء ويولي خندق. الخير سيد كاتب العام، لاباس عليك؟ الحمد لله. شنو توا هذايا هالمهز الذي تتذكرش جيناك عندنا شهرين التالي ها، وجيناك قلت للبير وغادي وصورنا للتلفزه وقلت لنا حاسبوني بعد شهرين على نظافة البلاد وعلى الضوء وعلى كل شيء. يا خويا وين ماشيين هكا؟ هذايا مستوصف وهذايا الجامع. ويشهد ربي رانا عاملين مجهود كبير. وامكانيات راهي متواضعه، لكن برغم ضعف الامكانيات راهي تضحيات كبيره. ما عندي دار وما عندي خدامه، لكن سوء الحظ ومرات يجي. سامحني. سامحني، كاميون انت الاعوان نتاعكم كاميون كبيرة باش تهز السلع على batterie موقفينها انتم. والله على batterie، شوف. فهمتك، انت كي توقف على batterie توقفها انت، توقفها انت. سيدي. ايوه. سيدي كتلة سيدي. ما عنديش كرهبه، ما عنديش كرهبه. انت جديد، مش يوريوك شيء. عندنا 4 سنين، اسمعني على السيد كاتب العام. تحكي معك زايدة، تحكي معك يرعش ودي وجاب 8000 بوليس. اخي انت لا، انت تركل اخي، ولاد هناك باش يموتوا فم. واحد يقعد يصلي وناموسه فوق. نعملوا مجهودنا ونحاول النقائص هذه نتفادوها. اصلي سيد كاتب، انت اسمعني اسمعني، نحب نتحدث باسمي تو باسم الباجي. انت جيت من القروان، مرحبا بك. ها مش نعطيك لمحه على باج وعلى الباجي اللي تشوف فيها، راهم ناس طيبين، لا نتاع عنف لا نتاع مشاكل لا، اما ياسر راهو ظهر البهيم وقف، ظهر البهيم وقف تحت التوته فضيحه، باب العين فضيحه، هذايا معناها لهنا فضيحة عليها. في كلمة واحدة، في كلمة. اسمع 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 اسمع، حاليا مش نقول لك، اسمع. جامعين هكا نطلعوا هكا. والله العظيم رانا مش مقصرين، والله تحاسبونا قدام ربي مش مقصرين، لكن راهي امكانيات راهي محدودة. ما الناس كل يوم بالسياسة عاد، حكاية كل يوم. ما نجمش كيما كاين، ما نجمش نحكي. مراد هذا المسؤول على الزبله في باج، قام بمجهودات باهيه قبل وتعاونتنا وياه في حملات نظافة وكل شيء. مراد بلسانك قلت لي راهو ما عندناش matériel وما عندناش خدامه، صحيح ولا؟ صحيح يا ولد. باهي، نحن نعرفوا البلدية فيها 400 خدام و400 موظف، 72% من ميزانية البلدية ياخذوا فيها الموظفين والناس مش قاعدة تخدم. فهمني ناها المعضلة ذي شنو؟ كي تجي تحسبها انت الموظفين اللي يخدموا في البلاياج. لا سامحني، لا الحديث مش صحيح يا ولادي. راهو matériel نا راهو تعب، رانا قاعدين مقطعين باش نصلحوه، انا مش حيت خدامه، راهو matériel بالزهر تاعو كل مع بعض. باهي يا خويا، انت مسؤول في البلديه، كاتب عام، اشني تطلب من عروفاتك؟ شنو تطلب من عروفاتك؟ او على المباشر ليش تطلب؟ من عروفاتي ما الموضوع موضوع موضوعين، خاتم عروفاتي تو انت هم مسؤوليتي كاملة وربي يقدرني. اليوم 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 اليوم. سيدي كاتب العام، رسالة صيحة فزع من متساكني المدينة العتيقة إلى السيد علي العريض. راهو النظام البايد يحب يكرهونا في رواحنا باش يحبوا يرجعوا، مش حكاية matériel. سيد كاتب العام مسكين جديد بارك الله فيه، راهو نفس المسؤولين دايرين به ما وريو حتى شيء. رانا نعيشوا تو بشوية. بالزرق بالحساسية. بشوية بشوية. ما حبوش يراو، خلونا نخدموا. بشوية بشوية. حاطين بتاع التنمية ناس ما عندها حتى علاقة بالتنمية. عندنا شخص في باجة هو اللي نصب فيها في البلدية وفي الولاية، شايح لنا رياقنا. البارحة الأولى جاو حجرة أثرية مكتوبة هزوهم من سيدي بن عيسى، جامعنا كبير ومركز رعاية صحية سيدي باب علي، سيدي باب علي معلم ازهري يقول ثورة ضد الاستعمار، طلعتها وسيلة بورقيبه، ما عملوش بالاحجار المسك السياحي وعاملين دار فلانه وفلتان، حرام عليهم. سي يوسف، انا نحب نوجه كلمة كان السيد كاتب العام. هذه النقطة هذه من الليلة ما عادش تبقى خلاص، تو نسهر عليها الليلة للصباح. سيد كاتب العام، انا مش نطلب منك حاجه، كيف كيف تنجم في الليل تخرج تدور في البلاد وتشوف. عندنا قصر بارد، عندنا الذهبية، عندنا الهواري، عندنا باب العين، عندنا سيدي فرج، عندنا سوق النحاس. اليوم تتبيض وما عادش تنحى فرد مرة. مش هذه بركة الرباط العربي سر البلاد مش البلاد. معناها ما عادش صح. هذه حومة الجامعة توا نص ساعة التالي كان كدس نتاع زبلة يفجع ويخوف والريحة. نحب نتوجه بنداء الباجية، يا باجية وقفوا على بلادكم. هاو نحن كي ضغطنا توا جينا الكاتب العام البلدية وجات الناس كل وجاوا المسؤولين وجابوا التاكسات، جابوا ال matériel وتهز ال matériel هذا. علاش؟ لأنه فما ناس وقفت، ولاد الحومة وقفوا، والناس اللي تحب البلاد بالحق وقفت، وهاي تهزت الزبل. توا هاي نظافت لهنا، العشية مش يجي يصبوا عليها جير، وكل هذاك مش يتبيض ومش تسيق وما عاد يخليوا حتى حد ينظاف. بقينا نسينا، ما تنساوش فما بلايص اخرين كيما باب العين، كيما قصر باردو، كيما الهواري، كيما سيدي فرج، كيما حي الصحة، كيما 18 جانفي. الصافي، كيما المعقولة، كيما سلسيليا، كيما عين الغولة، برشا بلايص مسخه. يا باجيه وقفوا على بلادكم، راهو مش معقول. حتى اللي عنده sachet نتاع الزبله يربط ال sachet نتاعو يحطه قدام الدار، واللي خرجوا الصباح تجي تراكتور نتاع الزبله، تراكتور نتاع الزبله تهز، مش ولي هذا ينحي من قدام دار ويار قدام دار الناس. راهو عيب، رانا مسلمين، راهي نظافة هي الكل.